ماني مصدق لك ابو ليلى، ماني مصدق انا. والله لك رح طير من الفرح، انا زدت حالي من هون. لا مو من هون، زدت حالك من هون، يخرب بيتك بتموت اذا زدت حالك من هون. لك موت انا بعد هي اللحظة، خليني موت، ما بدي شيء. بس انت هلا لازم تفرفش بعد هي اللحظة. اخ يا ابو ليلى زبطت ما؟ اي والله. إيه والله بتستاهل، بعد هالصبر هذا ما في الا المجرفه والقبر. والله محمد ضرب عينه. صفي هلا بدنا نرتب امور العرس. العرس ولي هذا الحكي بنوب لا تقرب عليه، شوف عرسك، عراضتك، والزفه والنقله بالسيارات، كلياتها كلياتها على حسابي. لك نحن بهديك الساعة لك افجانتي وقت نفرح فيك ان شاء الله بتقبشني والله، والله قلبي فرفش من جوا. ايه كفو ابو ليلى كفو، شفناك فوق شفناك تحت. تضرب انت وعرسك، اذا والله ما بقى اطلع ولا اذا هيك روح جيب غير عراضه لك. اذا مين قال لك ما راح اجيب غير عراضه؟ روح جيب وجرب، ما بتعرف على روحي انا. روح عمي روح روح، احلاني جيبك مشان تحرقني. بزماناته حرقنا عريس، روح شوف غير عراضات كل يوم عم يحرقوا عريس. حقجي بقى روح والله ما بتعرف انت. برافو يابا جنت. مرني معلمي. ما بين منظوم؟ ما بين، الغايب اعذره معه. صحيح هو قبضاي وزقرت، بس كمان له حركات. روح ضبضب خلينا نسكر ونتيسر. معلمي بعد اذنك انا لسه بدي 10 دقايق. لك لو بدي يجي كان اجا. روح يا مهوين. يلا لك جيتك ابو عرب شبك. ايه سعدني الصباح والرباح انا. لك هذا احلى صباح بتصبحه اليوم انا. هات ايدك لنمشي ابو النور. بدك شيء امي؟ بدك شو بدي شيء؟ صار لي ساعة ناطرتك على الفطور. لك بدي روح، بدي اشتغل، انا بس بدي اشتغل، بدي اتجوز. امي حاسك مالك مرتاحة، وحياة راسك إذا مالك مرتاحة لهالجوازة بفقسها فورا، أنت بتقشري بإصبعتك الصغيرة بس. مثل ما بدك، روح تقبرني، الله يفتحها بوشك ويبعد عنك ولاد الحرام. من تمك لباب السما يا ام النور، يلا خاطركم، خاطرك ابو حرام. نظفت لي البلور منيح؟ مراي مسيك، هي برانية بتستاهل. لك ان شاء الله ربي بيعوض عليك، لك الله يعزك يا ابو جانتي. اهلين بجابر، يعطيك العافية. الله يرزقك كمان، ان شاء الله كل قرش بمليون. صحيح ابو جانتي، امبارح كانوا الشباب مجتمعين عند ابو الملوك وملك اللادا وملك الكيا، نزلوا فيك طق براغي. معلش وتر بروف معلش، كل مين بيعرف حاله مين هو وشو هو. بس انت شو كنت عم تعمل عند ابو الملوك؟ ولمين كنت عم تطق برغي؟ عماد. لك عماد قوم بقى. اخ ايدي، لك ايدي يا زلمة. ايه لا تواخذنا، قوم يلا قوم خلصني بقى. شو قوم سعيد؟ لك انت شو جابك لهون يا زلمة؟ قوم روح هلا بيجي صاحب البيت والله بيبهدلني، مشان الله لا تسمعنا كلام. روح يا زلمة. لك وين بدي روح؟ لك روح يا سعيد، انا تحملتك كثير، روح على بيتكم يا اخي. العمى. لك عماد شو جنيت انت؟ قوم انت عندي بالبيت، شو بك؟ لك ليش؟ لك ترك قوم. أنا بيت وين بيتي؟ لك بيتي أنا، بيتي أنا، أنت عندي بالبيت، شو بك؟ بيتك؟ إيه. وينه مين؟ سعيد، سعيد مشان الله ما تاخذني سعيد، والله أنا والله اشتقت لك يا زلمة، مشان الله ما تاخذني، والله وضعي تعبان وحياة الله. خلص خلص خلص. مشان الله ما تاخذني. تعال تعال تعال. حبيبي يا مسعود أنت. تبوسك العافية. سعيد شو بدنا نفطر؟ شو جاي على بالك؟ بيض مقلي، خلينا نقلي بيض. يلا قايم جهزهم. يلا قوم قوم. يلا.